الفيديو دوت هقول فيه شوية أخطاء البنات بتعملها والأم ما بتبقاش واخدة بالها منها. بحكم شغلي قلت لكم قبل كده إن أنا الأخطاء دي عدت عليا، لأن البنات كانت بتعملها والأمهات كانت بتحكي لي. فأنا هقول لكم خطأين أو 3 خلي بالكم من بناتكم، هما ممكن يكونوا بيعملوها وانتوا مش واخدين بالكم. وكل فترة كده هبقول شوية أخطاء أنا شفتها هلفت نظركم بيها، انتوا الحاجات دي بناتكم بتعملها أو لأ. يعني مثلا اول حاجة ان انا بنتي لما بتخرج بنوتة برضو كانت بتخرج من البيت عادي لابسة الطرحة ومدارية شعرها كله ولابسة واسع وكل حاجة، فبتروح عند زميلتها بتقلع الطرحة وبتلبسها وبتبين شعرها، وبتاخد هدوم من عند زميلتها بتبقى ضيقة شوية وبتغير هدومها بمعنى اصح عند زميلتها. فمامتها دي برضو شافتها بالصدفة واكتشفت برضو ان زميلتها دي مش كويسة. حاجة تانية ان بنوتة برضو تانية كانت بتزود في فلوس الدروس. طبعا الام عاملة مدية ثقة جامدة جدا وعارفة ان بنتها بتاخد الدروس وبتاخد فلوس الدرس بالظبط. بالصدفة برضو هي اتصلت بالمدرسين، عرفت ان بنتها بتاخد بدل حق الدرس ممكن حق الدرس مرة ومرتين وممكن تكون ما بتروحش الدرس. بنات تانية بتمشي مع زميلتها لمجرد ان زميلتها مثلا بتبقى ماشية مع ولد، وهي عشان هي زميلتها قوي والانتيم بتاعها زي ما هم بيقولوا البيست بتاعتي باسلوبهم بتمشي معاها. فطبعا للاسف الشديد هي بتاخد نفس السمعة، ولما اخوها شافها حصلت مشكلة كبيرة ومش هي اصلا اللي ماشية مع الولد، هي ماشية مع البنت اللي ماشية مع الولد. برضو بنوتة تانية بتخلي زميلتها تستخدم تليفونها الشخصي عشان تكلم الولد اللي هي بتكلمه، في الاخر خالص هي اللي بتقع في المشكلة والولد بيقعد يكلمها هي، والام تكتشف المشكلة والمشكلة تبقى عند البنت نفسها برضو عشان هي بنتها وعشان هي صديقتها وحبيبتها وكلام من اللي انتوا بقى عارفينه ده بقى واختي وشقتي والكلام الاهبل بتاع البنات ده. برضو بنوتة تانية بتقلد تقاليد أعمى، هي ملهاش في حاجة في أي حاجة، هي بنوتة كانت طيوبة كده ولزوزة خالص، بس زمايلها اللي زمايلها بيعملوا غلط تعمل صح تعمل. الأم اكتشفت بالصدفة إن كل حاجة بنتها بتعملها بيبقى اللي قايلها عليها زمايلها البنات. طبعا دي شوية أخطاء بسيطة من اللي أنا شفتها بحكم شغلي. كل فترة هبقول لكم كام حاجة البنات ممكن ان هي تكون بتعملها والام مش واخدة بالها منها، ويا رب يا رب يحفظ يا رب بناتنا جميعا.